رح نحكي اليوم كيف فينا ننظم الفريج تبعنا. بالهايست بوينت تبع البراد يلي هي اعلى شلف فينا نحط كل شيء ريدي تو ايت، مثل الجبنه مثل اللبنه واللبن والكريم، وحدهم فينا نعمل بوكس سون تو بي اكسبايرد بوكس لكل شيء مرتبين او باكس فتحناهم وممكن ناكلهم بهيدا الاسبوع. بالشلف اللي من بعده افضل انه نحط كل شيء ليفت اوفر فود، يعني شيء اكل ممكن يرجع يتسخن ويتاكل، او كل شيء باكت فود وما انفتح. باللور شلف ساعتها فينا نحط كل شيء رو، فيه يكون دجاج ني، لحمه نيه او سمك ني، وحتى فينا نحط البيض. افضل ما ينحط البيض بباب البراد. بباب البراد بنحط كل شيء كوندمنت مثل الماسترد، مثل الكاتشب، مثل المايونيز، او كل شيء صوصات جاهزه فينا نستعملهم بالسلاد او بالطبخ. لازم ننتبه انه اخر شيء بجوارير انه يكون في عنا خضره وفواكه، بس انه يكونوا سيلد يعني مغطيين مزبوط، ان كانوا ببيبر باج او بنايلون، كرمال اذا حطينا شيء ني ما ينقط الزون تبع اللحم النية على الفواكه والخضره. هلا كل شيء نحن اكل بنطلعه من البراد لازم ننتبه انه لازم درجه الحراره تضل تحت 5 مئويه، 5 درجات مئويه، واذا كان الاكل عم يتسخن لازم يكون فوق ال 60 درجه مئويه، يعني لازم ننتبه انه هيدي التمبريتشر دينجرز.